قطر موطني وأنا مثل من تربوا فيه. قطر موطني وأنا مثل من تربوا فيه، راعى البل وراعى المال والغيص والفلاح، ورجال إلى سمعوا نداه أجمعوا لبيه، تطيح الغتر والروس بس العالم ما طاح. بنى الشيخ جاسم مجدها والفخر كاسيه، قوي العزم ربانها والفكر ملاح، زرع حبها بقلوبنا والولا يسقيه، بنى ساسها والمجد برقح عليها لاح، على الدين والتقوى يراقب رضا واليه، بناها بشعب في لزومه سند وسلاح، جنود الوطن لاحتاج الامر وذرا يذريه، كلام صحيح صام لما دخل همزاح، سوى عدل امير وفي المحافل فخر وجيه، ونار دحيا الموت كان حنخرج مسباح. وجنود الوطن لاحتاج الامر وذرا يذريه، كلام صحيح صامل ما دخل همزاح، سوى عدل امير وفي المحافل فخر وجيه، ونار دحيا الموت كان حنخرج مسباح، وسيوف الولي العهد في لازمه ويديه، دروع عليه وللوازم دنا ورماح، رجال المواقف كلنا والعهد نوفيه، كلام صحيح صامل يسكت النباح. رجال المواقف كلنا والعهد نوفيه، ولسان فصيح قاطع يسكت النباح، حنا المحزم اللي لو التفت صاحبه يبغيه، يشوفه قريب من هموم الزمن يرتاح، وحنا الماكر اللي ما خسر من بغى يجنيه، حرارة تصيد وضرب عف النحر ذباح، ولدنا يجي في لازمة الدار هو بيه، نجي القراني سلم عيدة على التلواح. حنا المحزم اللي لو التفت صاحبه يبغيه، يشوفه قريب من هموم الزمن يرتاح، وحنا الماكر اللي ما خسر من بغى يجنيه، حرارة تصيد وضرب عف النحر ذباح، ولدنا يجي في لازمة الدار هو وبيه، نجي القراني سلم عيدة على التلواح، على الصاحب الوافي مثل واحة ترويه، وعلى المبغض الحاقد مثل عجة ورياح، لنا ماضي نفخر به وحاضر نبغيه، ونهار الوغى ما نبغي ارواحنا الارباح. لنا ماضي نفخر به وحاضر نبنيه، ونهار الوغى ما نبغي ارواحنا الارباح، تعجز المشاعر لو بغر في البحر واعطيه، والاقسام الطبعه سوى طبعه السباح، احبه ولو ما بين القاف كيف اغليه، وحبه شربته واجتمع في الفؤاد وساح، هذا بعض ما في الصدر للدار يا باغيه، كتبت قصيد ودارنا تستحق ارواح. سلام سلام. لا انت يا ابو حمد. يقول مرحبا في ذمتي والشعر ذا وقته ووانه، والسلامة يا جزيلات المعاني والمعونة، للمعاني في وطننا كل نومة خيزرانه، والقصيد الدرب شعار الوطن ما يذخرونه. للوطن يوم الوطن حق ومع الشعار أمانة، يعبرون عن الولا يوم الولا ويترجمونه، وكلهم شعار والشاعر قصيده ترجمانه، يبدع حب ووفا واخلاص وانتم تسمعونه، والفصيح اليوم يفصح عن فصاحته وبيانه، يسخر القيفان والتعبير مره ما يخونه، ومن توكل واستعان بعالم النيات عانه، وساقها في جاه من نجاه ما خيب ظنونه. مرحبا ما فاح يشمومه وشيحه وقحوانه، ومرحبا ما دن رعاده وما هلت
أمزونه مرحبا والمدح يا زينه الياجة في مكانه والكلام الذرب يبقى والرجال يقدرونه. خصلة منه كتبته في زعيم وفي تكانه، العين ينطح القالات وعداه مغبونه راعي العليا حمد. والكلام الذرب يبقى والرجال يقدرونه، خصلة منه كتبته في زعيم وفي تكانه، العين ينطح القالات وعداه مغبونه راعي العليا حمد. هيل القصيد وزعفرانه سيدي ذرب اليمين ومنتهى الجود وزبونه، حاتم الجيل وعمر ذا الوقت واسطورة زمانه، معجزة والمعجزة يا اهل البصر ما تبصرونه. حاتم الجيل وعمر ذا الوقت واسطورة زمانه، معجزة والمعجزة يا اهل البصر ما تبصرونه. من تطور في البلاد الله يديم امنه ومانه ويحفظه من كل شر وكل مكروه ويصونه، والامير الله والامير الله يديمه للوطن ويعز شانه. شيخنا اللي نرخص الارواح والاعمار دونه، شيخنا اللي في قلوب الشعب له قدر ومكانه، شيخنا اللي في عيون الشعب والشعب بعيونه. والسلام اختام والشاعر قصيده ترجمانه، يبدع حب ووفاء واخلاص وانتم تسمعونه سواله. يا سلام يا سلام، صح الله انسانك. أمس يوم أني على فالي تصفحت الجريدة، شفت محرك هواجيسي وما شد انتباهي، شفت لي موضوع مفهومه يقول اكتب قصيدة عن مدى حب الوطن عندك وعند اللي يضاهي. قلت أنا ضاهي ومن باب المضاهات الشديدة، لو سهيت من أي شيء من الوطن ما نيب ساهي، الوطن حبه وتقديره من الأشياء الفريدة، وانتباهي أنا على حبه يحق أن التباهي. الوطن حبه وتقديره من الأشياء الفريدة، وانتباهينا على حبه يحق لنا التباهي. إيه أحبه وأعشقه وأعشق شواطيه وبيده، واستوت عندي على حبه الأوامر والنواهي، استغفر الله وأنا الخروج من العقيدة، كان حبيته مثل حب الرسول وحب الله، إذا حبه في الضمير وفي الفؤاد وفي وريده، وكل ما وجهت حصلت على نفس اتجاهي. لأن حبه في الضمير وفي الفؤاد وفي وريده، وكل ما وجهت حصلته على نفس اتجاهي، وكل ما حاولت أزيد من الولاء والحب أزيده، اكتشفت أن الولاء نفس الولاء والحب راهي، جعلني فدوة هواه الطيب ورمله وحيده، الوطن ترخص له أرواح وتضيع المشاهي، وإن بغيت أفداه عن مكروه ولا عن مكيده، رحت يا عمري ويا دمي ويا عرضي وجاهي. الله نعم. وإن بغيت أفداء عن مكروه ولا عن مكيدة، رحت يا دمي ويا عرضي ويا دمي ويا عرضي وجاهي، والوطن ما هو يعبر عن محبتها لكيدة، فالظروف اللامواقيف الدواهي للدواهي، مثل شيخ ووقفته مجد ومساعية حميدة، لاهين غيره مع الدنيا ومهوبة لاهي، لين ثبت حكمه الشامخ وسوى اللي يريده، بالفرس والسيف أبو حدين واللي تاهي، ورفرف البيرق على الأرض القريبة والبعيدة، وارتفع والسادة رؤوس النشامة والجباهي. ورفرف البيرق على الأرض القريبة والبعيدة، وارتفع والسادة رؤوس النشامة والجباهي، الحكم لله ثم للشيخ جاسم والمفيدة، الحكم زاهي وفعل الشيخ واسم الشيخ زاهي، يشهد الماضي على الحاضر والأمجاد التليدة، لو نشدت السيد التاريخ عنها قال كاهي، كل وقعة ذكرها مجد ومحبتها مجيدة، عندي وعند أهل الدوحة بعيدين المناهي، والمحبة شانها شانه ومكانتها وحيدة، الوطن ينبض بها قلبي وتمسها شفاهي. والمحبة شانها شانه ومكانتها وحيدة، الوطن ينبض بها قلبي وتمسها شفاهي، حتى لو عبرت عن المحبة في نشيدة، الوطن يبقى على ما هو وهي تبقى كما هي. وسلامتك من رب. صح السلام. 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 السلام.